في إطار المجهودات التي تقوم بها مختلف المصالح الأمنية، تم ضبط كمية مهمة من مخدر الشيرة بميناء بمشاركة مع عناصر الأمن الوطني. الكمية كانت معبأة بعناية في أكياس بلاستيكية داخل حاوية من فئة 20 قدم، كانت في اتجاه إحدى الدول الأوروبية. السلع كانت معبأة داخل سلع عبارة عن دقيق السمك. إطار عملية نوعية مشتركة ما بين مصالح الأمن الوطني ومديرية الجمارك بهذا الميناء، تم إحباط عملية تهريب ديال شحنة ديال مخدر الشيرة، شحنة مهمة كانت موجهة ومعبأة من أجل التصدير للخارج. هاد الشحنة هذه اللي كانت مدسوسة داخل أكياس ديال مسحوق ديال علف الأسماك، تم العثور عليها بعد الاشتباه وبعد إخضاعها للفحص السينوتقني من قبل الفرقة السينوتقنية التابعة للأمن الوطني، وتبين أن الأمر يتعلق بشحنة المخدرات بلغ الوزن ديالها ما يفوق 3 طن ونص. وكتبقى هذه العملية تتويج للتنسيق المشترك والمجهودات اللي كتبذلها المصالح الأمنية مع المصالح ديال الجمارك داخل هذا الميناء.